Bonjour mes élèves, on va continuer nos exercices de lexique, les antonymes, les objectifs. أهداف ديال الدرس عندنا identifier les antonymes. Identifier هي التعرف على المضادات التضاد. Savoir utiliser les antonymes ونعرفو نستعملوهم. D'accord? يلا, je m'entraîne. Souligne les antonymes dans les phrases suivantes. دابا حنا خصنا نتعرفوا عليهم. Identifier les antonymes. الهدف الأول ديال الدرس. هنا في لي فراز قالنا سولين لي زونتونيم دون لي فراز سويفونت. غادي نقراو لي فراز وفين يبانو لنا لي زونتونيم يعني المتضادات غادي نسطروا عليهم. داكوغ يلا بسم الله نبداو لا بروميير فراز. لو فواياج ا ان ديبي اي اون فان. السفر له بدايه ونهايه. دابا فين هما لي زونتونيم عندنا هنايا؟ هو ديبي اي فان، بدايه والنهايه. هادو كلمات متضاده يعني لو سونس ديالهم كونترير. ils ont un sens contraire. صافي شنو قادنا نسطرو عليهم؟ ها هي un début et une fin. صافي نتوما ديروا لا رègle باش يجي السطر مقاد. Papa a perdu la clé de la pension puis il l'a retrouvée. بابا ضيع المفتاح ديال لوطيل ومن بعد لقاه، وجدو من بعد وجده. داكوغ عندنا perdu هي فقد و retrouver وجد. هادو ils sont des antonymes كما شفنا في je retiens. Les antonymes appartiennent à la même classe grammaticale. بحال دابا هنايا a perdu c'est un verbe, c'est le verbe perdre. Retrouver c'est le verbe retrouver يعني هادو بجوجهم أفعال. داكوغ a perdu a retrouvé. فقد وجد. هادو ce sont des noms. بداية le début, la fin, نهاية. هادو ce sont des noms. هادو ce sont des verbes. a perdu a retrouvé. فقد ومن بعد وجد المفتاح. Pendant ses vacances, Lina a fait des exercices courts de français. يعني في أثناء العطلة لينا دارت تمارين قصيرة ديال الفرنسي. et des exercices longs de mathématiques. وتمارين طويلة ديال الرياضيات. داكوغ قصيرة وطويلة هادو ce sont des antonymes. الكلمات المتضادة. هذا كور و long شنو هي لا ناتور ديالهم؟ ce sont des adjectifs. دابا هذا adjectif والضد ديالو adjectif. كور قصير، long طويل. Le parc aquatique est près, le marché est loin. الحديقة المائية قريبة والسوق بعيد. يعني قريب وبعيد. هادو هما لي زونتونيم اللي خصنا نسطرو عليهم. La porte est fermée, la fenêtre est ouverte. La porte est fermée, la fenêtre est ouverte. كاينة fermée و ouverte. مغلقة ومفتوحة. هادو هما ce sont les antonymes. الكلمات المتضادة. غنسطرو على fermée ouverte. صافي هادو ce sont des adjectifs هادو. ouverte, fermée, ouverte. Cinquièmement, regroupe les antonymes 2 à 2. حنا غادي نقراو هاد لا ليست ديمو وغادي نستفوا الكلمات كل وحده يعني بجوج. كل كلمه والضد ديالها عاوتاني من تحت منها الكلمه والضد ديالها. داكوغ عطينا هنا فيفون. فيفون هي حي. بلون ابيض. موديست متواضع. انتري دخول. لوغ ثقيل. اوفغير يفتح. اوت يعني شي حاجه عاليه. فيرمي يغلق. سورتي الخروج. مور ميت. نوار أسود. ليجي خفيف. باس يعني شي حاجة حادرة. أورغيو يعني متعجرف ومتكبر. داكوغ دابا نقلبوا على كل كلمة ونكتبوا لونطونيم ديالها قدامها باش نديروهم 2 à 2. داكوغ غنبداو نكتبوا أول كلمة هي فيفون. شنو هي فيفون؟ شنو هو الضد ديالها؟ الضد ديالها قلنا فيفون هي حي. غادي نديرو مور.
ميت. شتي دو ادو، احنا درنا دو، دابا غنديرو التانيين. بلون. شنو هو لونطونيم ديالها؟ هي نوار. عندنا نوار هنايا، ها هي. موديست. موديست هي متواضع. الضد ديالها هي اورغيو، متكبر. ياك. انتري. انتري هو الدخول. هي لونطونيم ديالها هي سورتي بيان ايفيدامون. لوغ، ثقيل. هي الضد ديالها هي خفيف، ليجي، شي حاجه خفيفه. اوفغير. هي هادي باينه، هي فيرمي، كاينه فيرمي، هاهي يفتح يغلق. اوت، مرتفعه. باس، الضد ديالها هي باس، منخفضه. مكاش كاع كيبان لكم هادشي، ديزولي. صافي، ها هي لوغ، ليجي، اوفغير، فيرمي، اوت، باس. شنو بقى لنا دابا؟ صافي درناهم كاملين. داكوغ. هنايا جو ميفالو، trouve un antonyme de chaque mot. عندنا هنا دي مو، حنا خصنا نقلبوا لها على لونطونيم ديالها، الضد ديالها. مونتي قلنا هي ديسوندر، راه عندنا في لي فراز الاولى لي ديجا شفناهم. داكوغ. descendre. Perdre. Papa a perdu et là la clé, puis il a retrouvé. Perdre هي retrouver. وجد. poser هي وضع، الضد ديالها هي lever، كتحط شي حاجه وكترجع تهزها. noir، blanc، اسود ابيض. مانس، مانس شي حاجه اللي رفيعه ورقيقه. شنو الضد ديالها؟ ولا شي واحد شي كنقولوها غالبا لي طاي. الا كنقولوا شي وحده الا اون طاي مانس، يعني عندها واحد لا طاي مانس، يعني مزيانه، مقاده، ضعيفه. والعكس ديالها طبوزيه. شنو هي الطبوزيه؟ هي غروس، بدينه. لون، طويل. لو كونترير ديالها هي كور، قصير. او دسو دو، يعني تحت. au-dessus de la table, au-dessous du bureau. الضد ديالها هي au-dessus. au-dessus de. هنا او هنا كتكون عندها غير loin قلنا هي près. derrière هي près. derrière هي devant. derrière هي خلفه. devant هي امامه. واضح؟ هنايا dans chaque liste entoure l'antonyme du mot en couleur. عطينا un mot en couleur وعطينا une liste de mots، واحد لائحة الكلمات. حنا غنقلبوا على الضد ديال هاد الكلمة وندوروا عليها. entoure هي دور. داكوغ. rapide، شنو المعنى د rapide؟ هي سريع. غادي نقلبوا على الضد ديالها هنا. sous هو sous؟ لا، sous هي تحت. long بطيء. beau جميل. horrible مرعب ومخيف. يعني شنو لونطونيم ديال غابيد؟ سريع هو بطيء، هي لون. ندورو على لون. سورتير خرج. صوتي قفز. سونتير هي شم. غولي، غولي هي كيدور. اونتري هي يدخل. غولي جايه من غولي، يعني ب quelque chose qui a des roues. الغول. داكوغ. لي غو هما روايد.
sortir خرج الضد ديالها هي entrer. moins assez devant plus dans. assez هي متوسط devant هي أمام plus أكثر dans في ولا داخلة. شنو الضد ديال moins هي plus. trouve شنو هنايا trouve un antonyme de chaque mot. عطينا دي مو حنا خصنا نقلبوا لهم على لي زونطونيم ديالهم. شنو هو لونطونيم ديال جولي؟ جولي هي جميل. شنو لو كونترير ديالها؟ هو شي حاجه خايبه، هي لي لي ال ا اي دي. داكوغ. ديفيسيل هي شي حاجه صعيبه، ديفيسيل لو كونترير ديالها هي سهله، فاسيل. mal bien mal décoré bien décoré. laver هي غسالة. شنو لو كونترير ديالها؟ هي salir. salir هي rendre sale quelque chose، كتشد شي حاجه وكتوسخها كترجعها مسخه، هي salir. dessous فوق، لا dessous هي تحت، لو كونترير ديالها هي فوق dessus. tôt tôt هي باكرا باكر، لو كونترير ديالها هي tard متاخر. داكوغ. نتمنى يكون الدرس ديال لي زونطونيم واضح. الا ما فهمتوش شي حاجه ما تنساوش تسولوني وتخليو لي اسئله ديالكم في لي كومونتير. داكوغ. يلا نهاركم مبروك و على بروشين سيونس ان شاء الله.